أبسط طريقة لعمل مخططات مقاطع تفاصيل لمشروعك، إن كان في سكتش اب أو 3ds Max أو راينو أو أي مشروع أو أي برنامج من برامج. سنختار سكتش اب أولا، نذهب إلى سكتش اب، ولدينا هنا مشروع بسيط جدا. هذا مشروع بيت اعتيادي. إذا قمنا بالضغط دبل كليك ونخفي السقف هايد، نرى بأن البيت عبارة عن جدران وأرضية وسقف، لكن لا يوجد سمك لها. فإذا أردت أن أعملها في برنامج سكتش اب أحتاج إلى عمل مخططات، أحتاج إلى عمل خطوط، مثلا أرسم ريكتانجل، بعد هذا إلى أوفست وأرسم الجدار بسمك معين، وبعدها أذهب إلى بوش بول، ومسألة تطول خصوصا إذا كان مشروع معقد مثلا معمول في برنامج الراينو. طريقة أبسط من هذه وهي تصدير الكتلة من السكتش اب أو 3ds Max أو الراينو إلى الريفت، وبعدها نحول الكتلة تلقائيا إلى جدران وأرضية وسقف. سنرى كيف. أولا نصدر هذه الكتلة، نذهب إلى فايل سيف از، نحفظ الكتلة، ولكن ملاحظة مهمة، عليك أن تحفظ الكتلة في الكتلة الموجودة في أي برنامج مثلا سكتش اب راينو بنسخة قديمة حتى يتعرف عليها برنامج الريفت. فنحفظ هذه الكتلة بنسخة أقدم من 2013 سكتش اب فيرجن 6 مثلا، نسخة قديمة. نضغط على سكتش اب فيرجن 6، نقوم بحفظ هاي الكتلة ونسميها export to اوكي. نعم، نقوم بحفظها على ديسكتوب سيف. نذهب الآن إلى برنامج الريفت. الآن في برنامج الريفت نذهب إلى ماسينج اند سايت، نذهب إلى ان بليس ماس، ولدينا نسمي الكتلة ماس 1 مثلا. ملاحظة مهمة، يجب أن تذهب إلى ماسينج اند سايت وتذهب إلى ان بليس ماس كي تقوم بعمل جدران تلقائية للشكل. إذا ذهبت مباشرة إلى insert وأدخلت الكتلة لا تستطيع عمل جدران تلقائية. نذهب إلى ماسينج اند سايت ونذهب إلى ان بليس ماس، نسمي الكتلة أي اسم، ماس 1 مثلا. أوكي، الآن ظهرت لنا هذه القوائم. نذهب إلى insert ونذهب إلى import cat كي ندخل الكتلة التي قمنا بعملها بالسكتش اب إلى الريفت. نختار ملف يكون سكتش اب، نذهب إلى ديسكتوب، المكان الذي حفظنا عليه الكتلة واللي هي اسمها export to revit.sketchup، يعني ملف صيغة سكتشاب. نضغط على open. الآن ظهرت الكتلة لدينا في برنامج الريفت. نضغط على finish، والآن نذهب إلى 3D view. نرى بأن هذه الكتلة لدينا التي قمنا بعملها في برنامج سكتشاب. الآن أريد أن أعمل جدران وسقف وأرضية تلقائيا في برنامج سكتشاب، في برنامج الريفت. كيف؟ أذهب إلى ماسك اند سايت وأذهب إلى walls، أذهب إلى model by face، أي تحويل الكتلة إلى الجدران وأرضية وسقف. أذهب إلى wall وفقط نحدد كليك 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 كليك، نقوم بتحويل الستايل. نرى بأنه قام بعمل، نمسح المشروع كتلة، نرى بأنه قام بعمل جدران تلقائية لمشروعنا. الآن هذه الجدران بها سمك، إذا قمنا بعمل بلان أو مقطع تظهر الجدران بكل تفاصيلها. Ctrl Z. الآن Ctrl Z Ctrl Z Ctrl Z، نرجع قليلا. نعم، الآن عدنا إلى البداية. نريد أن نعمل الآن لهذه الكتلة جدران سقف أرضية. نذهب إلى Model by Face، نذهب أولا إلى الوالز جدران. من هنا نختار نوع الجدار وليكن Generic Model 200 ملم. نذهب ونقوم بتحديد الجدار، كليك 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 بكل بساطة. نحول الستايل إلى شيدد كي نرى أوضح. بعدها نقوم بعمل سقف، نذهب إلى روف، وهذا أيضا يعمل مع برنامج 3ds Max راينو، أي برنامج من برامج عملت كتلة به. مثلا كثير من الطلاب يعملون كتلة في برنامج 3ds Max ويريدون تصدير هذه الكتلة
الى ريفت لعمل مخططات ومقاطع بكل بساطه. يعني مساله المقطع هنا ابسط بكثير، نذهب الى ليفل 1 مثلا، ونذهب الى ار فيو، ونذهب الى سكشن. اقوم بعمل مقطع من هنا الى هنا، رايت كليك، رايت كليك، ونذهب الى جو تو فيو. نرى بانه قام بعمل مقطع. هذا بالتاكيد بعد اضافه تفاصيل لهذا المقطع، ومن هنا نذهب من انوتيت نضيف تفاصيل والى اخره. لكن كمبدئيا الريفت يبسط لك المساله كثيرا. ارجو ان تكونوا قد استفدتم، وشكرا في امان الله.